السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم خوتي حاب ندير لكم بتيت ريفيو ولا بوكسينغ. حاب نبريزونتي لكم هذه الكاميرا اباري فوتو ريفلكس كانون دي 2000 دي. هذا بوكس باك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خاوتي وخواتاتي اليوم ان شاء الله رايحين نحلو لو باك هذا مع بعضنا. اباري فوتو ريفلكس كانون ايزو 2000 دي. ان شاء الله اليوم راح نتعرفوا على بوكسينغ ونتعرفوا شويه على الكاميرا هذه، وحاب نحكي شويه على موضوع الكاميرات والبدايه الجديده على اليوتيوب، ولا حبيت تحل قناه يوتيوب نتوكل البوكسينغ. حلو البوكسينغ مع بعضنا. بوكسينغ كومبلي مع اباري فوتو. معنا عندنا اوبجيكتيف زوم كانون 75 300 ملم. عندنا البوكسينغ، عندنا بتي بوشات، وعندنا لاباري فوتو تاعنا. لاباري فوتو اللي رايحين نديرو عليها ريفيو، نشرحها بالتفصيل ان شاء الله، ونحكي لكم شويه على المزايا تاع لاباري فوتو هذه، واش نقدروا نعملوا بها واش نقدروا نديروا بها. ريحوا معنا خاطي. وهذا لابوات، هذا الباك كامل هذا وش فيه، مع اباري فوتو ريفلكس ايزو 2000 دي، ومع الداخل في الباطه نلقاو اوبجيكتيف 18-55 ملم. هذا لوبجيكتيف ستاندار كانون وكل تحطو تلقى تشري اباري فوتو نورمالمون تلقى فيه توجور 18-55. ابار لي غرونز ابار لي كاميرا ريفلكس لي الكبار من لاود غام، باسكو هذه مخصصه للاشخاص اللي رايحين يبداو التصوير وهكذا، تتعلموا شويه على لاباري فوتو. عندنا هنا اوبجيكتيف 75 300 ملم. فتحة العدسة 4.5.6. هذا تلقاو في باك، ومعنا حقيبة الحاملة تاعها جهادية معها، هذه في الباك. حنا الآن نتعرفوا على الكاميرا الايزو ونشوفوا الباطة وش فيها مع بعض. نفتح العلبة مع بعض. العلبة راح نلقاو العلبة باك، هذه اديسيون سبيسيال. يعني اول شيء نفتح العلبة. في العلبة كما ترون نجد كارت ميموار، ذاكرة فيها 6 جيجا هذا الجنب. وعندنا حزام جميل جدا من شركة كانون. عندنا دليل كاميرا بكل لغات العالم. هذه زوتوكونوجيو معها. هنا نفتحو الكاميرا تاعنا. عندنا رصيد دليل تاع المستخدم كيف تستعملها، ولا تعرفوا اي حاجه جديده يحبوا يبريزونتيو المنتوج تاعهم ونموذج نماذج اخرى كما نقولوا. المهم هنا في العلبه تاعنا رايحين نلقاو لاباري فوتو تجي مغلفه بهذا الشكل، نحطوها على جنب. تاع الشاحن سيكسير كما نقولوا هنا.
اوبجيكتيف وشاحن البطارية والبطارية. هذا واش فيه كلش لباط تاع كانون ايزو 2000 دي. عندنا الاوبجيكتيف من بعد نشوفه مع بعض، عندنا الحقيبة من بعد نشوفوها مع بعض. نبداو على بركة الله. نبداو بالشاحن. البطارية تاعها يقول لك تكونسومي الطاقة بطارية جيدة لها يمكنك استعمالها لمدة ساعة ربما، لكن مازلت ما جربتهم. كانوا من نفس الشركة بطارية شاحن. عندنا العدسة 1855 ايزو يعني حامل الكاميرا واني نعتلكم كانون. فتحت العدسة 1855. عندنا الجهاز الجميل كانون ايزو بالراحة. الجهاز الجميل كانون شكاير هذا نحطهم نديرهم في الصندوق. عادنا نديرو بهم. نعود الفوتو تاعنا. خليكم مع بتيت ريفيو هذا صغير ونكملو الشرح. نفتح العلبة الثانية. عدسة كانون 75-300. علبة هاي كيف تجي مقفلة بالأحكام. تجي فيها بتيت سيبور طبعا ما يفزدش الأوبجيكتيف. الحماية. من بعد عندنا الأوبجيكتيف. هذا العلبة واش فيها؟ ما فيها والو. نفتح العدسة. ناخذ العدسة نضرب فرق.
نحكي لكم اخواتي شويه على لاباري فوتو. هذه لاباري فوتو كانون 2000 دي ايزو، تتميز بالويفي، تقدر تتصل تستعمل الهاتف النقال كجهاز تحكم عن بعد، ولا تشوف واش راك تصور، تقدر تشوف اون ديريكت واش راك تصور، تقدر دير بزاف حوايج. فيها الفلاش، يخرج من الفلاش، تخرجوا بهذا طابوي هنا يخرج الفلاش. عجبتني فيها بريز دو مان، بريز دو مان هايل ما شاء الله، كبيرة، احنا يديا كبار بصح تعطيني امكانية بان نتحكم فيها هايلة. عندي هنا وين نبدا باه تصور وتحبس، عندي باه نشعل اون اوف، نخير لي مود دو سبور كي الكاميرات اللي عندي وكل، نقدر نتحكم في الايزو من ديريكتومون، نقدر ريقل بالفوتو هذا راكم تشوفوا فيه الزوم تاع ليكرون، اللي يحب ما يستعملش ليكرون الداخل يستعمل لوبجيكتيف ديريكتومون من النظاره هذه، تستعمل الابعاد والمقاييس وكلش. فيها زوم مانويال ولا ايسي، تقدر تستعمل الزوم ديريكتومون بيدك. المنيو تاعها تشغيل الويفي كلش. تتميز الكاميرا هذه بفتحة من ألومنيوم، فتحة ألومنيوم هذه يعني راح تحكم لك أكثر، تعيش لك بزاف. كاين كانون في الجام باسكو كاينه جام للمبتدئين المتوسطين والمحترفين. هذه الجام تتميز بزاف على لي جام اللي مديرين المبتدئين، مديرين لهم كروم وكلش، باسكو كاينه اللي مخدومه بالبلاستيك. هذه خاوتي اباري فوتو موجهه للمبتدئين، ولكن خاوتي حاب نقول لكم حاجه، باللي هذه صح تلعب دور، ولكن بتكون مصور او فيلم ميكر وتحب الافلام وتحب تنتج افلام قصيره، هذه راح تكفيك. لماذا؟ الصح خاوتي ماشي في لاباري فوتو، سيفري كي تعود لاباري فوتو مليحه تعطيك امكانيات اكبر للاستعمال، مي كي تكون مصور محترف ماكش محتاج باه تكون عندك اباري فوتو كبيره باه تخرج الصوره اللي تحب. هنا يكفيك دير ريغلاج ملاح، تريغلي لاباري فوتو تاعك مليح، تعرف تخرج لي بلون تاعك مليح، وبالطبع عندك اوبجيكتيف تحتاج هذا هما الصح لاباري فوتو، سواء بهذه ولا بالبواتي ولا بلا البواتي، كلش تركز على لي زوبجيكتيف. بور واحد راح يبدا يتعلم التصوير، انا نشوف بلي 1855 باه يدير دي بلون لارج مليحه، ودي بلون سيري باه الزوم المناظر الكبيره 75-300 يساعدوه في زوج، راح يعجبوه في التصوير ويسهلوا له بزاف. هذه تخدم بها تصور ديبلوم هايلين باهيين بزاف 75-300. هناك شيء اخر في الكانون اللي يعجبني، كانون في لي نورم تاع الفيديو تاعها توجور راح تكون هايله. علاه؟ باسكو كانون اول كاميرا كروه اللي بدات تدخل في لاباري فوتو ريفلكس تاعها اوبسيون تاع تسجيل الكاميرا، يعني تصور تفيلمي دير افلام. ابري كاينين المنافسين، ولكن كانت الوقت هكذا كانت هذه بزاف مطلوبه في السوق السينمائيه. يعني واش حبيت نقول لكم خاوتي، يعني ماشي البواتي لو بليز امبورطون،
يعني كي تكون عندك فكره وحاب توصلها تقدر حتى تصور بلاباراي فوتو تاع البورطابل تاعك، الهاتف الذكي تاعك راح يمد لك صوره اجمل وموضوع اجمل. يعني الموضوع هو الفكره اللي تكون راح تنجح لك المشروع تاعك والله تفزدو لك. اكزامبل كون تجيب سوني ار الفا ار الاخرى ماهيش راح تخدم لك خدمه هايله كي تكون انت ما تعرفش تخدم بها. يعني كي تعود عندك اباراي كي من هذه وتعرف تخرج كلش واش كاين داخلها، تستعمل كلش الامكانيات تاعها للماكسيموم، راح تعطيك حاجه مليحه. مي كي تعود ما تعرفش تخرج حوايج الملاح وما عندكش الفكره وما عندكش ليدي اللي راح تدير بها المشروع تاعك، والله ما عندكش ديجا ذكرى في مخيلتك كيف راح يكون المشروع تاعك، ما تجيب احسن اباراي فوتو موجوده او كاميرا موجوده في السوق ماكش راح تخرج بها نموذج مليح. لهذا واش حبيت نقول لكم خاوتي، يعني هذه مش مهمه، المهم في التصوير هذه تعطيك كاباسيتي مليحه وتصور هايله، الجوده تاعها فور بزاف. دوك ندير لكم دي زيكستري بصح نكمل لكم الشرح ونزيد نشوفوا الحقيبه تاعها كيف مصوره ومن بعد نحكيو. حبس نحلها ونكملوا. هذه الحقيبه انا نقول حسب الجوده ماشي جوده كبيره مليحه، ولكن تفي بالغرض. لازمك تستحفظ، جميله جدا، فيها حزام تاع الظهر المستعار، بروتيكسيون، وين تخبي لي كارت ميموار تاعك، الخيوط، فيها كل شيء تحتاج له. بس على الاسف ما فيهاش لانسين تاع كانون باسكو كانت تزيد بزاف في اللعبه، ولكن هذه ليست الجوده الافضل، هناك افضل منها. وبالبري هذا يعني بالبري هذا اللي جبت بيه هذا اكل مقيومت لي فيه 400 دولار، يعني تستاهل خاوتي تخرجوا بها فيديوهات ملاح وتصاور ملاح، هي من الأحسن التصوير. تبدأ كمبتدئ تبدأ تتعلم فيها، تخرج الإمكانيات تاعها. كي تقدر تخرج الإمكانيات تاع هذه، كي تقدر تخرج الإمكانيات تاع لاباراي فوتو هذه، تقدر كي ساعة ديفلوبي روحك وتطور من نفسك ومن العادات تاعك. وانا نشوف الديفوات تاعها سيكو ما داروش ليكرون اللي يتحل والدور اللي هي تقدر دير ديفلوغ وتصور روحك وتشوف روحك واش تقدر دير. هذه من الحوايج يعني اللي مش ملاح تاع الصح فيها. اما بخصوص الاشياء الاخرى انا نظنها باللي حسب السعر تاعها جميله جدا، وما كنتش متوقعها بتكون راح تكون بهذا الجمال، يعني فاجأتني كثيرا وهايله. انا انصحك بها، وسوف أدع لكم في آخر الفيديو تشوفوا بعض اللقطات منها والإكستري اللي درتهم بها والفيديوهات اللي صورت بها وبعض الصور منها، هكذا تعطيك فكرة كبيرة ومليحة.